الله يعطيك الصحة، عجبتيني. سمعوا اختي، راه زوينة بزاف هاد الوصفة، كتنفخ الحنيكات، ولا كان عندك الوجه جاف كتجبدو وكتقادو وكتخلي لك وجهك هاك ما كيدير، زائد كتعطيك ال volume لحنيكاتك وكتقاد لك اختي الشوفه ديالك. راه زوينة بزاف البنات. غير هو اللي ما كتقدرش على فاتح الشهية ما ديروش نهائيا. اللي بغات دير غير زيت الحلبة بحدها والخميره ديرها، راها كتعطي نتيجة الفريع الفاروعي. هذه هي هاد السيدة هذه مع الناس اللي كيديروا غير زيت الحلبة والخميره، صافي هادشي اللي كدير. كاينين بنات وحدين اخرين كيزيدوا فاتح الشهية. بغيتي تسرعي النتيجة بالزربه تزيدي فاتح الشهية مع داكشي وديري الوجه، ولا تاخدي الماسك ديال عجينه هذا ديال الحلبة، الدقيق ديال الحلبة، وناخذوا معاه الخميره ونخويو عليهم شوية ديال الحليب وصفار بيضة ونخلطو مزيان ونطبقوه على وجهنا. كيصفي، كيبيض، كيجبد البشرة وكينفخ لينا الوجيه. هذه راه وصفه top top top. واللي ما بغاتش دير فاتح الشهية دير غير الوصفة بحودها، ولا زيت الحلبة ومعلقة ديال الخميره وتخلطهم مزيان وتخليهم حتى يذوبوا مزيان، تزيد ليهم واحد المعلقة ديال الحليب حتى تطلق ديك الخميره مزيان وتتفاعل، وديرها لوجهها ودير عليها داك الورق النشاف وتخليها تفاعل مزيان، وتغسل وجهها بالماء بارد، ماشي الماء سخون، الماء بارد. اختي راها نتيجة top top top. البنات راه داروه وكلشي كيشكرني عليها هاد الوصفة هذه. ما تنسايش اختي حركة ال explore و like الفيديو. الله حبيبتي، فين كنتي منين كنت كنعطي الوصفة ديال الحنيشات؟ كتسوسك وكتقتلهم نهائيا. الوصفة اللي حطيت لكم شحال هذا العام اللي فات تقريبا، حطيتها اول عام الاول وعاودتها العام اللي فات، وعاودتها غير شنقول لك، عاودتها تقريبا غير في شهر 10 شي 2 المرات ولا 3 المرات. الوصفة اختي زوينة بزاف بزاف. دخلي اليوتيوب ديري قناة ورده وصفه الحنيشات، وصفه الديدان، راه غادي تخرج لك. طبقيها بالشروط ديال هذاك الشيء اللي قلت فيه تماما. الفيديو راه واقيلا فيه غير 3 دقائق، ساهله وزوينه، ولكن بالقواعد اللي قلت لكم، الريجيم ثم الريجيم. ولا احبيبه ديري الحقين كيخرطك تماما. والجريه دابا راه الحال سخن، تقدري ديري الجريه والحقين راه تخرطي مزيان مزيان. البنات السيدة اللي كندير ليها الحقين، قسما بالله وربي شاهد عليا، الا كتلوح النهار الاول ما لاحت والو، النهار الاول غير الخروج اعزكم الله عادي، ولكن النهار الثاني وفي الليل قالت لي في الليل داك الشيء كيهبط منها بحال ما عرفت شنو، بحال جرات عليه. ولكن راه بالطريقة شنو غتاكلي وشنو ما غتاكليش، بهكا كتجري عليهم. في النهار الثاني فاش درت ليها الحقين النهار الثاني راه عرفتوا البنات كيهبط منها عش، يعني عش هكا كيدير. تخلعات، قلت لها لا ما تخلعيش، قالت لي ناري واش هادشي كله في الكرش؟ قلت لها راه كنا عندنا، غير كاين اللي باين وكاين اللي ما باينش. المهم غادي تاخدي سميتو، ونهار الثاني عاوتاني هكاك. اليوم البنات هكاك راه كيطيح منها يعني العبابد ما شاء الله. راه البارح اللي اخر حصة عندها، واليوم راه مازالين كيطيحوا منها، ولكن حيت عطيتها 5 ايام ديال الريجيم القاسي، عاد غتبدا التحاميل وعاد غتبدا اللحسه باش تغلاض، لان هاد 5 ايام هادي بحال فترة النقاهه للبطن. هاد 5 ايام واحد الريجيم قاسي، فيه شنو تاكل، فيه شنو. كاينه واحد الماكلة اللي كتهيجهم وكتخليهم عاديين، وكاينه واحد الماكلة اللي كتموت باباهم وكيطيحوا ليك ميتين، ماشي حتى حيين، كيطيحوا ليك ميتين هكاك سميتو. ولكن غنقول لكم واحد الحاجة، اي وحده راه هي براتها عطيتها هاد الشيء ديرو، اي وحده فيها الديدان دارت الحقين ولا دارت الجريه وطاحوا ليها بزاف، تاخذ سطل ديال الماء يكون ديما في الطواليت فيه جافيل، الروح جافيل ولا جافيل اتشي، جافيل اتشي دي كربونات زائد الخل، وتخلط داك السطل يكون كبير ولا بانيو عامر، في الماء دخلت للطواليت. تخوي منه وتفرك الطواليط مزيان، لان البيض ديالو كينتشر وكيطلق العدوى بالزربه. يعني بحال هكا راه ما غتنقاش لك كرشك، فين ما جلستي في الطواليط غيطلعوا لك، لان قراو عليهم وتشوفوهم راه كيعاديو البويضات ديال الحنيشات. بحال هكا راه غادي تنقاي تماما. هذه هي الطريقة اللي عطيتها، تبقى تنقي الطواليط ديالها مزيان. التجريه والحقين كيقضيو حتى على التوكال الا كان عندك. اليوم البنات رانا مشيت قييت واحد البنت في دارهم غير اليوم الاول البنات، غير اليوم الاول وما شرباتش بزاف، وراه تقيات العجب على قولة الله اكبر، على قولة الله اكبر. غير اليوم وتقيات العجب. راه قلت لكم تبارك الله بنت خدامه وفقت بكري ما شاء الله، وطيبت الغدا وداك الشيء ونقصت عليه يعني، ومشيت في حالاتي خدمت ورجعت تبارك الله. راه شنقول لكم النهار الاول تقيات العجب. توكل البنات راه ماشي ضروري توكلك شي وحده ولا شي واحد ولا توكل، راه كتاكليه من ضفارك، كتاكليه من الشقة ديالك، تقدري تاكليه من الماكلة الا بقات عريانه ورجعتي كليتيها، تقدري الثلاجة الا خليتي فيها الماكلة عريانه راه تقدري تاكلي منها. سدوا بقاو غطيو الماعن ديالكم، راه كل واحد باش كياكل، ماشي ضروري راه يوكلك شي واحد. المهم اختي عليك بالحقين والتجريه وديري سميتو ودخلي الوصفة. الا بغيتي ديري الوصفة بوحدها دخلي اليوتيوب راه غتلقاي الوصفة. زائد اختي راه الحقين والتجريه كينقيو حتى البشرة وكيبيضوا اللون وكل شيء ما شاء الله. المهم اختي دابا غادي نوجد واحد la commande ديال التحاميل واللحسه ديال واحد البنية صغيرة باش يجي عزيز يديهم. ما تنساوش ليا البنات like الفيديو والتعليقات ديالكم الزوينة. بصحتكم اختي وراحتكم. ويو علاش لا، تكرار التعاويدات حلال التعاويده ان شاء الله. العقوبة نتلاقاو في شي عرس ولا شي اسبوع عاوتاني ولا شي طهارة ولا شي زرده ديال شي دخله ديال شي دار ولا المهم الافراح راهم كثار تبارك الله ما شاء الله، ولا شي خطبه ولا المهم نتلاقاو ان شاء الله في شي نهار يكون زين ومفرقع بحال ديال داك النهار تبارك الله ما شاء الله. تنتوما تبارك الله كنتو ناشطين، الناس اللي كانوا كاملين ناشطين ما شاء الله، كلشي فرحان كلشي ناشط كلشي تبارك الله ما شاء الله. المهم حبيباتي دابا كنت غادي هاد la commande هادي كان غادي يوصلها ليا عزيز لواحد السيدة، ولكن عزيز خدام اليوم عندهم الدقايقيه صافي، غادي نمشي انايا نوصلهم، ومن هنيت غادي نمشي حتى نمشي ندوز لدارنا، عاد غادي نرجع ونمشي ناخذ شي حاجة خاصاني، عاد غادي نرجع اختي للدار. دايرة مع واحد البنت حتى هي غادي تجي عندي الحانوت حدا دارنا، بغاتني نشوف ليها شنو خصها، واش خصها الحقين ولا التجريه، وشنو خصها، لانها عندها هنا ضعيف وعندها السيقان وعندها المؤخرة والو داكشي. المهم غادي نشوفها، هي بغاتني نشوفها، قالت لي خصك حتى تشوفيني عاد تقولي لي شنو خاصي، عاد نبدا معاها. المهم غادي نمشي حتى هي نشوفها. البنات بغيتي تقادي la taille اختي، بغيتي تقادي الفورمة، غتاخدي ليا التحاميل ديال double dose، اختي ديال double dose، وغادي ديري قبل البنات هذا دابا راه سخن الحال، ديروا اختي التجريه، ديروا الحقين باش تخرطوا مصارنكم وتنقيو عظامكم، واللي كليتوها تبان عليكم، واللي درتوها تبان عليكم، درتو ماسكات توليو كتشعلوا اللي كليتوها تبان عليكم. المهم وطردوا الديدان من كرشكم، الماكلة القديمة كلشي. التحاميل اختي زائد اللحسه، الا كنتي بغيتي تغلاضي كاملة بحال هاد السيدة هادي، هذا راه ال commande الثاني ما شاء الله اللهم بارك. ال commande الثاني اللحسه والتحاميل كتديهم ليها، واللحسه هاد الصغيرة كتديها لبنتها عندها فقر الدم. المهم حتى هادي راه البواطه الثانية ديال بنيتها، الله يعمر ربي يخليها ليها ويشافيها ليها يا رب العالمين، ويشافينا ويشافي جميع مرضى المسلمين. هانتوما البنات هادي اختي الا درتوهم هادو بجوج، بالنسبة لك الا كنتي رقيقه بزاف ودرتي هادو بجوج، راكي اختي غادي تقادي كاملة من وجهك حتى لصبيعات رجليك الصغار. كنتي اختي بغيتي غير النص، غتخدمي بهادو اختي وتتبعيهم ليا وتدهنيه اما بكريم التسمين يا اما بالزيت ديال التسمين اللي عطيتكم، ولا اللي بغات تاخذهم من عندي مرحبا. المهم ضروري هذه هي الطريقة البنات. دابا اختي غادي نخرج نمشي نبدل حوايجي وغنخرج نخرج les commandes ونمشي نشوف البنت حتى هي اشنو غادي ندير معاها. الناس بدلت حوايجي وغادي خارجه نوصل les commandes وغنمشي ناخذ داكشي اللي خاصني نمشي لدارهم. الجو زوين تبارك الله ما شاء الله. نعاتقك حبيبتي، مرحبا والف مرحبا. دخلي عندي الواتساب، النمرة ديالي الفوق في ال profile. شوفي اختي ديتي التحاميل من عندي وما جاوكش، اجي اختي نرجع لك فلوسك. انا هادشي اللي كنعرف، ما كايناش شي بنت دات التحاميل ديالي وما عطاوهاش نتيجة، ولكن بشرط ما تقوليش ليا ديت 60 حبه وما دارت ليا والو، هذيك ما نتقبلهاش نهائيا، لان 60 حبه فيها غير شهر، وشهر راه الا كنتي الدهون ديالك منعدمة ولا قليله راه يلا غتلاحظي فيها الفرق، وتقدري ما تلاحظي في شهر والو، لان الدهون ديالك قليله بزاف. راه شهر و10 ايام، شهر و20 يوم كتبداي تلاحظي الفرق. وكاينين البنات اللي كيكونوا تبارك الله الدهون ديالهم سريعة ودغيا كتفاعل، الهرمونات ديالهم دغيا، الانثوية دغيا كتفاعل، كديري تحاميل شهر كديري 60 حبه كتلاحظي بها الفرق، كتلاحظي بها الفرق. وكاينه اللي كتلاحظ الفرق على 15 يوم، كاينه اللي كتلاحظ الفرق على 20 يوم، كل وحده والدهون ديالها. اما اللي كتكون يابسة، نهضروا نيشان، يابسة عود الجلدة ديالها هكاك جلده وصفراء، هذيك راه ما كتلقى النتيجة حتى كدير شي 80 حبه ولا 90 حبه، يلاه كتلاحظ الفرق بها وكتكمل. راه كاينه واحد البنت كليانه عندي من الشمال، قسما بالله وحق هاد العتيق الى 6 شهور حتى قبل رمضان عاد بانت ليها الفرق، عاد راه 6 شهور وهي كتقدم عندي كل شهر كتقول لي ناري عندك، كنقول لها كملي كملي 6 شهور حتى قبل رمضان عاد قالت لي رانا لاحظت الفرق، قلت لها لا باس صافي. فات رمضان البنات عاودات خدات رمضان ما خداتش فيه، ودابا يلا خدات. راه قالت لي هي غنتقاد في الصيف، قلت لها ان شاء الله انت وراسك، راه تبارك الله جسم التفاحة ما نهضروش عليها، ولات عارفه راسها خاصها تتبع 6 شهور 4 شهور كل وحده. وهي البنات العاديات راه كاينات اللي تبارك الله 15 يوم كتبدا تلاحظ الفرق، كاينه اللي 20 يوم، كل وحده وهي. ولكن تصنطي لكلامي، داكشي اللي كنقول لك غديريه، الطريقة اللي كنقول لك هي اللي غديري، غتاخدي النتيجة اللي بغيتي. المهم البنات انا جالسة كنصاوب في البروتين دابا، والبنات اللي باغين بالزربه يطلعوا الحقين، الحقين مهم، راه الصيف دابا راه الجو سخن. انا راه والله القسم لا يلا خرجات من عندي واحد البنت، ها هو الحقين ديالها انا اللي ديتو ليها، ديت ليها الحقين ها هو صاوبته وديتو الحقين كنصاوبو انايا، ها هو الحقين ها هو يلاه صاوبتها لواحد البنت، مشيت عندها لدارهم، خرجت les commandes ديال الناس اللي عندي في الداخل، ومازال ليا غدا الدفعة الثانية غدا، حيت قلت لكم راه كنخرج غير 2 و3 الناس ديال الداخل، بوجدور العيون الداخلة، هادو راه كنصيفط لهم يوميا. ها هي يلا صاوبت ليها، حقنت ليها اليوم الحصة الاولى عندها اليوم، وها هو مازال هادشي حتى الغدا، وغنزيد عليه، نزيد عليه في الليل باش غدا نديه ليها عاوتاني. عندها 3 ايام. لحقين ولا تجريه، ما قادراش تحقني تجري. زائد اختي البنات اللي كيكونوا حاسين كاين توكال كاين سميتو، كدير التقيه، كتقيه. بالنسبة للبنات اللي ما كيصفرش اللون ديالهم، ما كيبياضش بحال من حاجة، ما كطراش لهم، كيحسوا براسهم ما كيقدروش ياكلوا ما هذا، خاصك تقياي، خاصك تحيدي التوكال. باين التوكال راه كما قلت لكم داك النهار راه ماشي بالضرورة يكون عندك موكلك شي واحد مقصوده ولا، راه التوكال غير الا خلينا الماكلة عريانه ودزنا ليها راه هذاك توكال. الماء كذلك خليناه عريان وشربنا منه هذاك توكال. يدينا الا كانوا مسخين وكليله بهم راه توكال. تكوني في شي بلاصة في شي عرس، انا شفت العيالات ديال العراسات علاش ما كتغسلوش يديكم ملي كتبغيو تاكلوا؟ ها هما كيحكوا، ها هي كتهضر، ها هو التليفون، ها هي تقيس الخشب، تقيس هادي تقيس هادي، وتحط الماكلة والماكياج، وكاينه اللي يديها لاصقين فيهم ال fond de teint. وتبدا تاكل. هذاك راه توكال هذا، وتقولي مناش ضرتني المعدة، مناش فيا الاسهال، مناش هذا، هذاك راه توكال، وكلتي راسك براسك. ديما العيالات غسلي يدياتك، كنتي جالسة نوضي غسلي يدياتك وجيت تاكلي حسن ليك. ما تبقاوش تاكلوا بيديكم مسخين، ديما غسلوا يديكم. كاينات اللي كيكونوا مجمعين الهضرة، ها اللي تقيسني فيها، اللي ما عرفت شنو دير كذا كذا، وتحط الماكلة وياكلوا عادي. انا هذاك هي اللي كنكره في بعض العيالات، يجمعوا، كتحك راسها، تخرج تطل في الزنقة، تجي تدخل هذا تحط الماكلة ما يغسلوش يديهم. علموا وليداتكم يغسلوا يديهم في الماكلة، وعلموهم ينقيو ريوسهم، راه لا حول، راه كاينين شي وحدين لا اله الا الله. المهم حبيباتي هنايا عندي قلت لكم اللي بغات سميتو عاد بلا مشطرج كنكون هكا ونقز هكا. المهم الناس ديالي كيقبلوا عليا البروتين. اختي كنتي زربانه وعندك الصيف وباغا تباني، خذي البروتين مع التحاميل كيفرقعوا لك المنطقة. التحاميل والبروتين كيفرقعوا المنطقة اختي. دابا انا هنا كنصاوب في هذا في البروتين. البروتين اختي ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا راه اش نقول لكم، ما نقدرش نقول لكم شنو فيه، ولكن راه top top تبارك الله ما شاء الله. التقليد على رقبتي الا فيه شي مكونات واعرين بزاف بزاف كيفرقعوا لك المنطقة، وفي نفس الوقت المهم اللي بغاتو عاد هي اللي غنشرح ليها، لان ما نقدرش نعطي شي حوايج اختي راه كينقلوا، راكم عارفين النقالة، والناس ديالي اللي متابعيني، الناس الزوينين، الكليانات ديالي كيعذروني ملي كنقول هاد الهضرة، حيت عارفيني علاش كنهضر، حيت راه الا سمعوك غير شي مكون دايرة نتيا غادي يوليو دايرين به ضجه هما وما كيعرفوش.